Papier نديوهم. سلام سلام غاليتي، وشكرا بكم ان شاء الله كما تكونوا ملاح كيما كنتم تشوفوا. غاليتي البنات، اليوم حبيت نبارطاجي معكم اسبوع تاع بنت اختي. كيما راكم تشوفوا درنا حاجة خفيفه، هذا ما كان، كانوا la famille حابين يجوا ليها وكامل. مالا وجدنا هادو صوالح كامل وجدناهم في 3 ايام، هذا ما كان. وجدنا الطمينه، الكاطو، هنا دارت الطمينه individuelle كيما راكم تشوفوا في les boîtes. هادو في السكريات كيما هذوك السكريات شريتهم هكذاك، وهي اللي لصقت لهم هذيك الحاشية وهذاك ال motif. درنا des salés كيما راكم تشوفوا، des quiches بال thon وال fromage، درنا des tartelettes ب les fraises و les fruits بالبنان وكامل. دارت المعجون تاع التشينا، المعجون تاع البرتقال، les gâteaux secs، دارت تشارك العريان، دارت شنو فاني sablé au chocolat، ودارت تشارك المسكر. هذا واش دارت مع les gâteaux secs. ودارت المعارك، المعارك نسيت ما قلت لكمش. وهنايا الطاولة هنا كيما حطينا لهم فوق، حطينا فوق الطابله، ما تحطينا في الميدات. هنا هذه الصينية تاع القهوه، هنا حطينا الطمينه، حطينا الطمينه في طباسه وحطينا في السكريات الطمينه تاع طباسه باش ياكلوها وكامل مع القهوه. وهنايا هامنيك des sablés بال thème تاع اسبوع تاع طفله. هذا الكاطو تاع les boîtes، درنا كيكات، بقلاوه هذه هكذا وسبيبطات. هذا واش درنا مع les gâteaux اللي مديناهم لهم باه يدوهم معاهم. ان شاء الله يكونوا عجبوكم واش درنا لهم. وفي الليل درنا الحشا، وانا حبيت نبارطاجي معكم لقطات فقط. هنا درت عجينه الصابلي، نحط لكم الفيديو تاع الصابلي في فيديو وحده، نحط لكم من الالف للياء كيفاش درت العجينة تاع الصابلي. انا عجينه تاع الصابلي ندير 250 غرام مارغرين مع 3 صب بيض مع كاس ناقص اصبع تاع سكر ناعم. نخلط la margarine مع السكر glace، ومن بعد لها البيض، ومن بعد ندير لها ملعقتين زيت، ومن بعد ندير خميره كيميائية، ما نديرش بزاف، ندير نصف ملعقة صغيرة كامل تاع قهوة كحلة. ومن بعد درت لها ملعقتين كاكاو ونطم بالفارينه حتى تولي لكم عجينه طرية، ومن بعد تطبعوها بالشكل اللي راكم حابينه. هذا ما كان. تحبوها vanille، نحو هذوك الملعقتين تاع الكاكاو، نفس العجينة vanille و sucré، عفوا vanille و شوكولا، يسمى زيادة غير ملعقتين كاكاو بني ماشي الكاكاو الاسود. وطبعتهم على شكل دوائر، طيبتهم على درجه حرارة 180 درجه، كي يحمركم اتنحيهم. هنا الكريمة عندي هنايا كريمة choco، درت choco و vanille، درت choco هذه الكريمة درتها ب la margarine مع السكر glace. درت 250 غرام مارغرين مع كاس ناقص اصبعين تاع سكر glace، خلطتهم bien وزدت لهم chocolat à tartiner حسب الذوق. انا ندير من 5 ملاعق للفوق حتى نشوفها الكريمة راهي منكهه ب chocolat à tartiner باش نحبس. ومن بعد هاهم les tartes بعد ما طيبتهم، هذا هو الشكل ديالهم كيفاش يكون. حمروهم شوية باش ما تجيكمش الصابلي يجيكم طري بزاف، بيجيكم بنين. ومن بعد ديروا ب la poche كيما راكم تشوفوا هكا دائرة هكذا كامل على الحبة، حطوه في الصينية باش تسهل عليكم الخدمة. انا باش نوري لكم فقط راني نوري لكم هكذا. ومن بعد ديروا caprice في الداخل، ولا ديروا هذيك topping ولا واش راكم حابين. وديروا الجوز، الجوز ماشي obligé، تحبوا جوز، تحبوا كاوكاو، تحبوا لوز، تحبوا واش تحبوا، مكسرات، ولا ما عندكمش مكسرات ما ديروش كامل. ومن بعد تزيدوا ال sablé deuxième الفوق كما قلت لكم، تزيدوا المكسرات وزيدوا الصابلي، المكسرات حسب الرغبة، اللي ما عندهاش ما ديرش. لحقتوا هذه المرحلة، عجبكم la vidéo حبيباتي، ما تنسونيش commentaire شباب كيما نتوما، like للفيديو، اشتراك في القناة. ان شاء الله تكون عجبتكم قناتي، وكتبوا لي اراكم في les commentaires est-ce que عجبتكم ولا لا لا، واش راكم حابين فيديوهات نديرهم لكم، est-ce que تحبوا هكذا الفلوغات، تحبوا ندير لكم وصفات حلويات، واش راكم حابين قولوا لي. ومن بعد ندير الحبات هكذا هكذا من الفوق، بعد لازم تسقموها، ما نقدروش هكذا ونقلاسيهم direct parce que الحبة ما تخرجش متحوفه، لازم نسقمو كامل الحبات ديالنا وتحطوهم في الثلاجة باه تقلاصو الحبة ديالكم، باه تحطوهم في الثلاجة بهذيك الكريمة الزبدة. تعاود تشد روحها، parce que كنا نقلاسيوهم direct ما نقدروش يجونا ماشي ساهلين في الخدمة. هكذا تحكموا هذه كريمة الزبدة تسقموها كامل على الحبة، لازم يكونوا كامل niveau واحد. هذا مكان تسقموهم كامل. هذه المرحلة هي تدي لكم الوقت، انا هذه المرحلة شحال نكرهها، تدي بزاف الوقت. ومن بعد البنات تقلاسيوهم. انا درت 500 غرام مارغرين، اسمها درت 500 غرام شوكولا. هنا استعملت شوكولا دادا، درت لها تكون رانا في البرد، déjà دوك الايامات اللي درت فيهم الكاطو كان الثلج كامل. درت واحد الكل 100 غرام شوكولا درت لها ملعقتين زيت هكذا البنات. ولا كنتو في الصيف كل 100 غرام شوكولا ديروا لها ملعقة زيت، في الصيف ديروا ملعقة زيت، في الشتاء ديروا ملعقتين. هذا مكان درت لكم الكمية بال100 غرام. ومن بعد كلاصيتهم كيما شفتوهم، حطيتهم ينشفوا، نشفوا لي بالخف parce que كنا في البرد. هنا جبت عجينه ال gambas la couleur rose، فتحتها ودرت هذا الشكل تاع ال poussette. انا هذا واش كان عندي les moules، هي ما شريتليش، ما كانش عندي طوابع، هذو طوابع من بنتي، هذو خدمت بيهم في بنتي رانيم. بنتي رانيم déjà راح تقفل 7 سنين، يسمى عندهم بزاف، عندهم 8 سنين من ما عندي هذو طوابع. ما شريتليش حاجة واحدة اخرى باش نديرلها ديكور. même انا كنت حابة نروح نشري، كي رحت نشري ما لقيتش زعما les modèles شابين، parce que كنا مور رمضان، juste مور رمضان كانوا كامل مازال ما جابوش السلعة، كانوا la plupart تاع الحوانت مغلوقين parce que juste مور رمضان. هذا ما كانوا مازال ما جابوش السلعة كيما قلت لكم. ودرت هذا الشكل تاع هذا ثاني كان طابعه السيليكون عندي، فيه poussette وفيه biberon، parce que شفت الطوابع دركا راهم ما شاء الله بزاف شابين تاع بونات وكامل بزاف هايلين. هكذا درت هذا ال biberon كيما قلت لكم. انا واش كان عندي في الدار زينت ودرت biberon كبير، parce que داك الشكل تاع ال poussette كاين poussette وكاين biberon، ودرت هذاك ال biberon صغير مع ال poussette، يسمى موديفيت الشكل ovale درتو هكذاك، والشكل المدور درت له هكذاك، عفوا لصقتهم بالشوكولا. لازم تلصقوهم بالشوكولا باش يلصقوا لكم bien. الشكل تاعهم خرج بزاف هايل، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ها منيك خرجوا بزاف هايلين. هذه تاع poussette مع biberon. ودرت كفته البنات، كفته تاع الصباط هاي ليكم. بعد ندير لكم la vidéo كامل تاع الكفتة، خرج لي فيديو بزاف طويل، c'est pour ça اللي قلت ندير لكم فيديو تاع الكفتة على حده، وندير لكم فيديو تاع الصابلي على حده، باش ما يجيكمش الفيديو طويل بزاف وما تكرهوش، parce que شفتكم باللي la plupart يدخلوا 2 دقائق ويخرجوا. ما حبيتش الفيديو يكون طويل بزاف، même كي تدخلوا وتخرجوا في la vidéo هكذا راكم تضروا في القناة، اليوتيوب ما يوليش يقترح هذاك la vidéo. هنا درت des dragées هكذا في الوسط، ما عندك طفل ديري des dragées في ال bleu وديري الورده في ال bleu، même هذه الورده كانت عندي. هنا درت لكم طريقه تاع الطمينه. هنا طريقتي في الطمينه، هنا ذوبت الزبدة، انا استعملت زبدة ستار، ما نستعملش la margarine، نستعمل الزبدة. تقدروا تخلطوا معها الزبدة الحرة باش تجيكم الطمينه بزاف بنينه. انا درت quantité كبيرة parce que درت تاع طباسه وكامل النساء، درت 2 طباسه تاع زبدة مع 2 طباسه ناقصين اصبع تاع حسيله. حسيله ذوبتها باش درتها البنات باش ما تجينيش ثقيلة، والحسيله ما درتهاش، ما درتش طبسي معمر، نقصت اصبع. درت كي 2 كيلات زبدة مع 2 كيلات حسيله ناقصين اصبع، درت معاهم 4 كيلات تاع طمينه. نعاود نقول لكم المقادير بالكيله، نتوما ديروا كيله زبدة طمينه، واش ديروا فيها؟ كيله زبدة تكون معمره مع كيله حسل تكون ناقصه اصبع. ردوا بالكم ما تعمروش الحسيله، انا ما نحبش الطمينه تكون حلوة بزاف باش ما تقهمش هكذا بالحلاوه ديالها. نقصت اصبع تاع حسيله. وتخلطوها bien بال bras mixeur. ديروا معها 2 كيلات تاع السميد، ça dépend السميد est-ce que يشرب ولا لا. كيما هذا السميد درت 2 كيلات، خرج لي سوا سوا. تخلوها تريح، لازم تخلوها تريح واحد نص ساعه، وما تحطوها في الطباسه. juste تحطوها في الطباسه، هي ديروا هكذا الطبسي، juste هي تشد روحها normal، عادي جدا، parce que تجي متلوقه، ما تجيش شاده روحها، يعني تبقى هكذاك طريه. ما كيف يقولوا، هذيك الطمينه اللي نديرها انا ما تيبسش، تبقى هكذاك طريه. هذه هي الطريقه. درنا لهم pochette هكذا في الوسط، مكسرات في هذاك القلوب، ودرنا هذه des dragées تاع ال biberon. وحاجه نسيت ما قلتها لكمش، كي تخلطوا الزبدة مع الحسيله، ديروا ملعقة صغيرة هكذا، ماشي الملعقه، نصف ملعقة صغيرة تاع قرفه وخلطوا. هذه نسيت ما وريتها لكمش. انا نحب القرفه داخل مع الزبدة والحسيله، تعطي goût بزاف هايل. وتحب حلوة الترك، دير ملعقة ولا ملعقتين حلوة الترك. مولات السابع ما حبتش دير حلوة الترك، ما تحبش البنات حلوة الترك في الطمينه، تحبها غير هكذا نزينو بها. قالت لك ما نحبش الطمينه même كي دير لها حلوة الترك تجي حلوة بزاف. يسمى نتوما لكم حابين ديروا حلوة الترك، ديروا لها كيما تحبوا. كاين ناس ثاني يديروا لها مكسرات وكامل. انا مولات السابع عليا اختي، قالت لك نحب الطمينه كيما تاع بكري، ما تزيدي لي مكسرات ni حلوة الترك ni والو. مكسرات نحطوهم من الفوق، حلوة الترك نزينو بها. هذا ما كان. انا موالف نديرها في داري بحلوه الترك هكذا. ومن بعد درنا حلوة الترك هكذا هكذا، عفوا، صاير داير. هذو طباسة اللي ياكلوهم مع القهوة طباس، وهذوك سكريات يدوهم معاهم. في الليل درنا عشا خفيف ظريف، هذا مكان. غير اللي بقاو في الليل اتعشاو، ماشي حاجة ماشي بزاف. درنا شوربة اللحم الحلو المتوم، البوراك كما راكم تشوفوا، وسلاطه. هذا مكان هو ال jus. وحطينا في الليل الفاكهه، ما صورتش معكم الفاكهه. ان شاء الله يكون عجبكم ال vlog تاع اليوم، والسلام عليكم في الفيديو القادم ان.